السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في القناه ديالي. اليوم غادي نقدم معكم واحد الكاطو ديال عيد الميلاد اولا حلوه ديال عيد الميلاد في الدار. كتجي زوينه وكتجي بحال ديال المحلات بالضبط، كتجي غزاله. ولا عجبتكم الطريقه والمقادير ما تنسونيش بلي لايك ديالكم، وما تنسونيش بالاشتراك معايا في القناه. وطريقه سهله وبسيطه ودغيا كتوجد في ظرف ساعه المكانه. اجي نشوفوا طريقه ديال التحضير والمقادير. المهم التحضير هذا الكاطو ديالنا اولا فوغي نوار. المهم حلوه لاكريم. عندنا 4 ديال البيضات، كاس ديال السكر سنيده، خماره وحده ديال الحلويات، فاني، 11 كاس ديال الماء، وكاس ونص ديال الدقيق. من بعد عاد غادي نضيفوا الدقيق. نشوفوا دابا البيض كنحيدوا الصفر على كنحيدوا الصفر من الابيض. والبيض يكون بحراره المطبخ باش يقدر يطلع لينا ملي نجيو نطربوه كيطلع مزيان. نديرو مليحه وكنبداو نطربو. دابا الصفار ديال البيض كنزيدو مع هاد السكر، نديرو باش يجي كاس كامل. كنزيدو هاد الفانيلا، من بعد ما طربنا الصفار ديال البيض صبح على هاد الشكل هذا كنزيدو معاه نص كاس ديال الماء. وكنبداو كنزيدو كاس ديال الدقيق، وكنزيدو خماره ديال الحلوى، يعني معلقه صغيره ديال الخماره ديال الحلوى. كنزيدو نص كاس واحد اخر ديال الدقيق. المهم درنا في الاول كاس، دابا غادي نزيدو النص وغادي نشوفو على حسب، حيت بعض المرات تيكون البيض صغير، بعض المرات تيكون البيض كبير. غادي نبداو ندخلوه هنا شويه بشويه. ما كنديروش بالباطوغ، كنخلطوه غير بشويه. ودابا غادي نفرغوها في القالب ديالنا بهذا الشكل هذا. بعد ما كنكونوا دهناه وكنفرشوا ليه بابي صافي. كنشعلوا ليه الفران 180 درجه. عندنا تقريبا ثلث ساعه، اولا انا نقول لكم الوقت دغيا تطيب هاد لاجينوز ما كتعطلش، تقريبا ثلث ساعه كاع الا كثرات. فاصون نقول معكم الوقت. وهنا عندنا ربع كاس ديال ربع لتر ديال الحليب، يعني كاس. وكناخذوا هذا لاموس الشوكولا، الكريم ديال لاموس ديال الشوكولا. نتوما ديروا المذاق اللي تعجبكم. انا كيعجبني هذا المذاق، غندير هذا.
كنزيدو نطربوها حتى كتطلع مزيان ونرجعو معاكم. كنبقاو نطربو حتى كيولي بحال الثلج. المهم لا كريم ديالنا كيصبح على هذا الشكل هذا، كيقصح مزيان تقريبا شي 10 دقائق وانا كنطربو، كيصبح على هذا الشكل هذا. غادي نديروه دابا في الثلاجه باش كيزيد يقبط راسو مزيان، باش ملي كنبغي نديرو باش ندير شرشمه كيبقى مقاد وكيبقى زوين. المهم حتى طيب هذا ونعاودو نتلاقاو. الجينواز ديالنا من بعد ما طابت كتجي على هذا الشكل هذا، هانتوما شفتوا باش كتجي بحال بونج. تجي احسن ديروها الا درتوها ليله قبل من احسن. انا طيبتها دغيا باقا سخونه شويه، هانتوما شفتوا كتجي زوينه وكتجي خفيفه بحال الريشه. ودابا غادي نقطعوها بالخيط، هانتوما كنحلوها شويه بالموس وكنتبعوها بالخيط بحال هكا شويه بشويه بشويه باش ما تفرتتناش. من احسن الا خليتوها باتت دغيا تتقطع بسهوله. كنديو الخيط وكنجيبو هكذا. انا راني درتها بالموس كلها هكا، قسمتها من الوسط بالخيط. هانتوما شفتوا تجي على هذا الشكل هذا، ساهله ماهله. بعد مثلا نحلوها ناخذ كاس ديال الحليب فيه شويه ديال السكر والفاني، ولا تنسموه بالمذاق اللي بغيتو. كنسقيو به هاد لاجينواز ديالنا بالطريقه هذه. كنسقيوها باش ما كتشربناش داك لا كريم. صافي من بعد ما سقيناها كلها كنجيبو داك لا كريم وكنبداو نعمرو بلا كريم من الوسط غير بشويه بالطريقه هذه. نديرو عاود هذه من الفوق بحال هكذا. نعاودو نسقيوها بحال هكذا مزيان. كنسقيوها مزيان حتى كتشرب، باش ملي كنديرو داك لا كريم ما كتشربناش لا كريم ديالنا كيبقى باين. حيت الا ما سقيناهاش ملي كنديرو فيها لا كريم ما كيبقاش باين، كتشربوا لاباط. داكشي علاش كنسقيوها مزيان. ومن بعد ما شربات لينا داك السيرو اولا القطر كنبداو كنكملوها في الشي ديالها. كنغطيوها كلها بالطريقه هذه. من بعد ما لبسناها كلها بعد، ودابا من بعد ما دورناها كلها بهاد الديكور هادو درتهم الشكلاط، درتو في الكونجيلاتور خليتو يبس ذوبته هي باش نديكوري. نتوما ديكوري بالشكل اللي بغيتو. دابا انا غير كنديباني وكنستمر بهاد الطريقه. نتمنى يكون كيبان لكم حيت راه الظلام. سمحوا لي راني نسيت صحابني كنصور، انا راني هذا قربت نسالي. المهم كتبت هنا السميه بهاد لا فيغنيسيل ديال لي بونبو، كتبت بها السميه راضيه حيت انا هذه مصوباها الكتكوته ديالي راضيه. هو اللي ديكوريت به الجناب وهنايا هاد الديكور هذا.
دابا كندردرو هاد الشوكولا هكا شويه ديكوراسيون. ايوا كنتمنى من الله تكون نالت الاعجاب ديالكم. نديروها دابا تبرد ونتلاقاو في طبق التقديم. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو ديالنا من بعد ما ساليناه، وغادي كيجي على هذا الشكل هذا بعد ما برد. كنتمنى من الله ينال الاعجاب ديالكم، ولا عجبتكم الطريقه ما تنسونيش بلي لايك ديالكم، ما تنسونيش بالدعم واشتراك معايا في القناه، وتعاليق ديالكم زوينين، وشكرا.